اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بيداد كل مظلوم لك أستغفر الله الذي لا إله إلا هو والحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.